السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم جبتكم فيديو جديد اللي هو كما كتشوف معايا عندي هنا هاد البصلة. هاد البصلة راه كما كتعرفوا البصل، فوائد البصل مفيدة بزاف للصحة ديالنا، وبما أننا في هذا الموسم كيجيو الأولاد ديالنا كنمرضوا بالسعال أو الزكام. واليوم جبتكم وصفه نتمنى تعجبكم وتجربوها، مفيده بزاف. يعني واخا كتكونوا تستعملوا الادويه تستعملوها حتى هي كمكمل للادويه الطبيه، وما يعني غزاله الوصفه. وكتجبروا عليها. نتمنى عن تجربه شخصيه انا كنعملها ليلي وكنعملها لوليداتي، كنعمل حتى اللفت، يعني كنجربوا بزاف ديال الوصفات في هذا الموسم هذا. نتمنى تجربوها. صافي غادي نحتاج فيها في هذه الوصفه، غادي نحتاج هذه البصله هذه، تبعوا معايا الطريقه. هذه البصله غسلتها غادي نقشرها. صافي هي بعد ما قشرتها غادي نجيب الحكاكه وغادي نحك هذه البصله هذه. حاولوا نحكها في الحكاكه الرقيقه. دابا لا هذا الطاق الاخراني غادي نحطو الحكاكه الغليظه باش كيكون صعيب شويش. يعني المهم هو غنحصلو على البصله تكون محكوكه، وفاش حنا بغينا دابا باش نصفيوها صافي غنهبط كلشي. صافي هي هاد البصله محكوكه حصلنا عليها. صافي دابا غادي نجيب هاد الصفايه هادي غنعمل فيها هاد البصله وغنصفيها باش نحصل. بغيت انا محتاجه غير الماء ديال البصله. صافي وغنتكي عليها هيدا. ها هي هاد الوصفه هادي كتجي غزاله فعاله للسعال او الزكام حتى هو، كتساعدنا. وحتى الصدر ديالنا ملي كنحسوا بالصعوبه في التنفس غادي نعدلو واحد السيرو، غنحصلو في النتيجه على واحد السيروم ديال البصل. صافي ها هو الماء اللي حصلت عليه، الماء ديال البصله. دابا غادي نحتاج واحد المكون اخر اللي هو العسل. صافي دابا غادي نعبروا هاد الماء ديال البصله. غادي نعمل لكل غنعمل هنايا وحده، جوج، ثلاثة، أربعة، بقى لي هنايا شويه، يعني تقريبا خمسة المغارف. غادي نزيد العسل حرة او لا اي عسل، يعني ماشي ضروري تكون عندكم ضروري العسل حرة. انا نعمل هنايا انا هذه عندي العسل حرة. تقدروا تعملوا حتى دبس التمر او لا دبس الرمان، ولا حتى لما كان عندكم والو تقدروا تستعملوا السكر. بالحق من الاحسن العسل. انا عملت هنايا مغروفه، غنعمل جوج
ها هي. وغنزيد النص، يعني كل 2 مغارف د البصله ديال ماء البصله غنزيد عليهم مغروفه ديال العسل. صافي غادي نخلطو حتى يتجانس معايا، حتى يتخلط العسل مع الماء د البصله. صافي هو هذا حصلنا على هذا المكون بحال هذا كتشوفوه معايا بحال السيرو. ها هو هذا غادي نستعملوه 3 مرات في النهار بالنسبه للناس كبارين، مغروفه كبيره في الصباح مور الفطور ومور الغداء ومور العشاء من يجيو نعسو. هذا مزيان بزاف. بالنسبه للوليدات الصغار نعطيهم غير مغروفه صغيره، كيطهر لينا الصدر ديالنا وكلشي، كيحيد لينا ديك البلعوم اللي كيكون في الصدر وكلشي. غزاله بزاف هذه الوصفه. انا كنت غنعدلها كما كتسمعوا لي صوتي، كنت غنعدلها لراسي، قلت علاش لي ما نشاركش مع المشتركين ديالي والمشاهدين المتتبعين ديالي يستافدوا حتى هما عن تجربه شخصيه كنعملها لوليداتي وكنعملها لراسي. انا ضربني بدي ضربني البرد دابا، قلت غادي نعدلها انا نشاركها معكم. وصافي. بالنسبه للاحتفاظ بها تقدروا تحتفظوا بها في الثلاجه حتى 3 ايام 4 ايام. اللي عنده القرعه ديال السيرو قديمه يغسلها مزيان بالماء طايب ويحتفظ بها، واللي ما عندوش يخليها هكذا في هذا الكاس، يجيب السلوفان يغطيها مزيان باش ما كتصرف فيها حتى شي روائح حتى شي حاجه من الثلاجه. الحق انا كنفضل تعملوها في القرعه ديال السيرو. صافي غادي نغطيها مزيان بحال هكذا وغادي نحتفظ بها في الثلاجه. فيما نبغي غادي نحيد هذا السلوفان ونستعمل معلقه، عاوتاني نرجع نغطيها بالسلوفان اخر. صافي نتمنى الوصفه هذا النهار تعجبكم، ولا عجبتكم الوصفات ما تنساوش تبارطاجيو اللي تعم الفائده واللايك والاشتراك في القناه باش يوصلكم كل ما هو جديد. ومع السلامه في وصفه مقبله ان شاء الله.